دخل المنتخب الإيطالي مباراته مع باراغواي وهو ما يزال حاملا للقب العالمي، لكنه يفتقد للثقة من جانب الكثير من أنصاره، خصوصا بعد أدائه المتواضع في مباريات الاستعداد لمونديال جنوب إفريقيا. في المقابل قدم منتخب باراغواي بداية حذرة، ما لبث بعدها أن بدأ في استكشاف الطريق إلى مرمى الحارس الإيطالي بوفون، وأظهرت تسديدة أورليانو توريس أن المهمة غير مستحيلة، ثم جاء أنتولين الكارز ليؤكد أنها سهلة المنال، فقد ارتقى فوق الجميع وأودع الكرة في الشباك الإيطالية بعيدا عن متناول حارسها العملاق. الشوط الثاني بدأ في غياب بوفون الذي ترك مكانه للبديل ماركيني، ثم دفع المدرب بارتشيلو ليبي بلاعب الوسط المخضرم ماورو كامورانيزي الذي بعث نشاطا هجوميا أثمر فرصة ضائعة من سيموني بيبي، ثم هدف التعادل الذي سجله دانييلي دي روسي إثر خطأ فادح من حارس باراغواي.